Ne dis pas tu fais quoi en samedi. يا نهار أبيض. Mais dis je fais ce samedi. Ou je fais le samedi. يعني ايه ببساطة الحوار؟ ما ينفعش تسأل سؤال او تقول جملة وانت بتقول en samedi. تمام كده؟ بغض النظر ان يوم السبت بالفرنسية وممكن تنطق حاجتين. ممكن تقول عليه samedi وممكن تقول samedi. اللي هي الاو بتظهر معانا. samedi ده النطق يعني. طيب الجملة نفسها تعال ناخد الفراز كاملة كده اللي هو الكيستيون. Tu fais quoi en samedi. يا نهار أبيض ما ينفعش تستخدم ال on. Ne dis pas on. Mais dis قول حاجتين. ما ينفعش تقول on ولكن تقدر تقول حاجتين. ايه الحاجتين اللي ممكن تقولهم هيفيدوك قوي لما تتكلم كمان. تقدر تقول tu fais quoi ce samedi. طيب ce لو انت بتتكلم عن السبت ده بعينيه، السبت ده قصدك على السبت ده. طيب سبت معين انت قصدك عليه ده. طب لو انت بتتكلم في العادة في المعدات في الطبيعي اللي هو بتتكلم عموما تبقى tu fais quoi le samedi. le samedi اللي هو في المعتاد تكرار. يبقى ايه الفرق بقى؟ انك ما تستخدمش غلط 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 ce n'est pas correct اللي هو on ما تستخدمهاش خالص. تنفع تستخدم حاجتين ce samedi او le samedi. ولما تعكس الجملة عليك وتبدأ تتكلم تقول الفراز كاملة. ولو هتستخدم الحتة دي تستخدم الصح. شوف بقى انت بتتكلم عن السبت ده او بتتكلم عموما. طبعا ده يمشي مع كل ايام الاسبوع. ما تقوليش بس السبت مميز، لا هتمشي مع كل ايام الاسبوع.